بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الأمين، رجع لكم بور من ظلام بعيد عشان نستمتع في مقطع جديد. طيب يا اخوان، صلوا على رسول الله. طيب يا شباب، اليوم راح نعلمكم كيف تنقل ألعابك من الهارد ديسك الخارجي إلى الهارد ديسك الداخلي في جهاز البلاي ستيشن 5، ألعاب نسخة البلاي ستيشن 5. لأن زي ما تعرفون ألعاب نسخة البلاي ستيشن 5 ما هي صيغة باكج، فهمتوا يعني؟ ما هي تتثبت من الباكج مانجر، فهي عبارة عن ملفات أو صيغة اي اكس فات أو صيغة اف اف باكج أو صيغة اف اف بي اس باكج، فصار في أكثر من صيغة للموضوع، وصار الموضوع معقد شويه، وصار الموضوع يعني يعني ما يتطلب فقط او ما يشترط فقط على الهارد ديسك الخارجي عشان تشتغل معك اللعبه. في بعض الناس يمكن ما عندهم هارد ديسك خارجي يريدون ينقلون العابهم من الهارد ديسك الخارجي الى الداخلي، وفي بعضهم برضو يعني بعض الناس تروح عنهم خطوه ان ايش، في عندي انا هارد ديسك داخلي موسع اسمه ام دوت 2 ف اس دي سريع يعني، فانا اريد انقل العابي على هذا الهارد ديسك الداخلي اللي انا حطيته وشريته يعني بسعر غالي. فين اوديه ولا فين المكان بالضبط؟ فانا راح اشرح لكم بالتفصيل كيف ان يعني مثلا ننقل العابنا من الهارد ديسك الخارجي الى الهارد ديسك الداخلي، سواء كان الهارد ديسك الداخلي للجهاز نفسه او الهارد ديسك الداخلي الاس اس دي الام دوت 2. اذا كان عندك واحد زي كذا، انا عندي زي كذا، فانا مضطر اني ايش انقل العابي لان مساحه الجهاز الداخليه صغيره 500 جيجا، فانا جبت له واحد ام دوت 2 حجمه تيرا، فانا انقل العابي من الهارد ديسك الخارجي الى الداخلي على الاس اس دي الام دوت 2 هذا. ففي بعض الخطوات لازم انك تعرفها عشان تعرف كيف تنقل العابك من الديسك الخارجي الى الديسك الداخلي. راح نجرب ونشوف في بعض البرامج وبعض الباكجات لازم نحن نستخدمها، فبالتفصيل بشرح لك كل شيء عمليا عشان تفهم وتكون في الصوره، وتعرف المرات الجايه ما يصعب عليك اي شيء، وتفهم صيغ الجهاز وانواع الهارد ديسك الخارجي والداخلي، والنقطه اللي لازم تسويها عشان تنقل العابك من الديسك الخارجي الداخلي. كل شيء بنفرح ايش راح نطبقه وراح نفهمه في هذا المقطع ان شاء الله بالتفصيل، وما راح يصعب عليك اي شيء المرات الجايه ان شاء الله باذن الله. لكن يا شباب، عندي لكم طلب: اذا انت تحب امك وابوك اتمنى تعطينا لايك على الفيديو، تشترك معنا القناه وتفعل زر التنبيهات، واذا ما سويت هذا الشيء اعلم ان الشيطان منعك. فلا تخلي الشيطان يتسلط عليك، وحط اللايك والاشتراك الان. لكن يا شباب، قبل كل شيء قول بسم الله وكمل معي الفيديو. طيب يا شباب، رجعنا على جهاز البلاي ستيشن 5، وزي ما قلت لكم انا عندي العاب في الهارد ديسك الخارجي وعندي العاب في الهارد ديسك الداخلي. اريد انا مثلا انقل العابي، لاني بوريكم بالتفصيل يعني. عموما خلينا نشوف، ندخل على الاعدادات. انا اتكلم الان عن انقل العابي على هارد ديسك الداخل. اريد نروح على التخزين يا شباب. زي ما شايفين يا شباب، انا الان عندي تخزين الجهاز زي ما شايفين 667 جيجا بايت، يعني زي ما تقول مثلا 500 جيجا، فهمتوا؟ وعندي تخزين موسع او تخزين ام دوت 2 حجمه 2 تيرا. انا جبت واحد 2 تيرا عشان انقل الالعاب اللي زي كذا. وفي تخزين موسع اللي هو الهارد ديسك الخارجي زي ما انتم شايفين برضه 2 تيرا، فهمتوا علي؟ فتخزين الجهاز هو اقل حجم، فانا مخلي تخزين الجهاز هذا يعني تخزين الجهاز او مكان التثبيت العاب جهاز البلاي ستيشن 4 مخليه على تخزين الجهاز اللي هو هذا، اللي هو ال 500 جيجا هذا فقط، مخليه لالعاب جهاز البلاي ستيشن 4. مخلي مكان التثبيت العاب جهاز البلاي ستيشن 5 الام دوت 2، هذا اللي هو فيها طبعا باكج. لكن للاسف الان ما في باكج، فاي شيء يثبت من جهاز البلاي ستيشن 5 ما اقدر اسويه الا انه اوديه على الاس اس دي الام دوت 2، فهمت علي؟ فلما تكون باكج. اما الالعاب عموما ما هي باكج، هي ملفات واي اكسفات وشيء زي كذا عموما يعني. فزي ما شايفين هذه كل الالعاب اللي عندي، هذه وهذه وهذه، هذه كلها هارد ديسك خارجي، فهمتوا؟ الا هذه هارد ديسك داخلي، كنت اجربها ونجحت، هذه هارد ديسك داخلي. فالان عندنا نروح على البي اس 5 اكسبلور عشان اوريكم الالعاب اللي عندي، واوريكم كيف تنقلها الى الهارد ديسك الداخلي يعني عموما، ونشوف. نفرق طبعًا إذا كانت صيغة إكسفات والّا ملفات، هذه لها خطوات ثانية عمومًا. فنروح على وين طبعًا تشوف الهارد ديسك اللي عندك أو الألعاب اللي عندك MNT هذا هذه، وبعدين تروح على الUSB 0، هذا هو مكان الهارد ديسك الخارجي، فهمتوا؟ USB 0. فزي ما أنتم شايفين صيغة هذه لعبة، هذه 2، هذه 3، هذه 4. عندي 4 ألعاب، هذه كلها صيغة ملفات، هذه ال3 ألعاب صيغة ملفات، وهذه الواحدة الأخيرة اللعبة الأخيرة صيغة EXFAT زي ما أنتم شايفين الآن. فهذه صيغة ملفات تقدر تنقلها من الباكج هذا اللي هو البي اس 5 اكسبلور، وتقدر تنقلها من الايتمز فلو. عندك طريقتين، فهمت علي؟ اما صيغه الاي اكسفات والصيغ الثانيه يعني كل عباره عن ملف واحد، فهمتوا؟ فما راح يتعرف عليها باكج الايتمز فلو، فما لك اي خيار الا انك ايش تستخدم عن طريق البي اس 5 اكسبلور، تنقلها يعني عن طريق البي اس 5، او تستخدم الطريقه الثانيه اللي هي ايش، شيء خارجي يعني، تستخدم مثلا كمبيوتر عن طريق الفايزيلا، او جوالك عن طريق الاف تي بي، هذا شيء خارجي، فهمتوا؟ لكن عن طريق الجهاز البلاي ستيشن 5 ما عندك الا اذا كان صيغه ملفات عندك طريقتين، الايتمز فلو وبي اس 5 اكسبلور. اما اذا كان صيغه اكس فات او صيغه يعني باكج واحد او يعني ملف واحد، ما عندك الا طريقه واحده اللي هي تنقلها عن طريق الايش، البي اس 5 اكسبلور، وهذا اللي احنا راح نسويه الان، فهمتوا علي؟ فلكن نرجع الان واوريكم الان. لما تيجي تنقل على الهارد ديسك الداخلي يا شباب، لازم تروح على زي ما تعرفنا يعني وفهمنا من قبل، تروح على داتا، بعدين تروح على ايتا هن، بعدين تروح على جيمز، فهمتوا؟ بعدين تحط هنا العابك لو تبي تنقلها على الديسك الداخلي، فهمتوا؟ هنا عشان يتعرف عليها جهاز البلاي ستيشن 5 زي ما تعرفون.
طيب لو جينا ننقل مثلًا لعبة على الهارد ديسك الداخلي الMD2 الMD2 وين توديها أو وين تحصلها مثلًا زي ما أنتم شايفين، تروح على زي ما أنتم شايفين MNT نفس المكان الموسّع، وبتحصل شباب هنا واحدة من هذول الاثنين هي التخزين الموسّع اللي هو الMD2 فهمتوا؟ واحدة من هذول الاثنين بيكون EXT0 ندخل عليه ما إحنا محصلين شيء، نيجي على الثانية EXT1 هنا بنحصل يا شباب اللي هو إيش، أنا نقلت عليه لعبة جهاز الPlayStation 4 وعرفت إن هذا هو مكانه في لمّا اخترت زي ما أنتم شايفين نرجع لمّا رُحنا على الإعدادات، أنت جرّب، تقدر تجرّب عادي وتروح على التخزين وتحط مكان التثبيت ألعاب جهاز الPlayStation 4 خلّيه الMD2 فهمت؟ وثبّت لعبة، وثبّت أي لعبة، عشان ولمّا تروح على تطبيق الPS5 Explorer تعرف وين الألعاب تنحط، أنا لمّا شايفين لقيت هنا في user ولقيت هنا في مثلًا APP هنا عرفت إن إيش هذا لعبة جهاز الPlayStation 4 app package 12 جيجا هذه تقريبًا كراش السيارات، أي نقلتها مرّة وعرفت إن هنا ينحط مكان التخزين الموسّع الMD2 في هذا الشيء في EXT1 عرفت إن هذا هو مكانه، فهمتوا علي؟ فلمّا نيجي ندخل على هذا الشيء يا شباب، لازم تضيف مجلد نفس ما سويت في داتا وإيتا وجيمز لمّا تحط اللعبة في الهارد ديسك الداخلي العادي بجهاز البلايستيشن 5 تسوي له نفس الشيء في الSSD الMD2 نفس الشيء، تسمي مجلد اسمه إيتا تمام؟ تدخل جواه تسويها جيمز، تدخل جواه تحط لعبة اللي هي الإكسفات اللي عندك هذا الشيء، إذا ما سويت هذا الشيء ما راح يظهر لك اللعبة خالص وما يتعرف عليه الجهاز بلاي ستيشن 5 نهائيًا، حتى لو شغلت الشادو ماونتن، حتى لو شغلت الباكورد، حتى لو شغلت الإيتا هنا، حتى لو شغلت كل شيء، لازم تسمي نفس ما نقلتها في إيش المتطلبات عشان تنقلها على الديسك الداخلي العادي يعني، سوي نفس الخطوات اللي عشان تنقلها في الSSD الMD2 فهمت علي؟ لو ما عندك SSD M.2 خلاص الموضوع يعني عادي، تروح على data ETA games نفس الشيء. داتا هنا ما في داتا اسمه، فخلاص باسميها داخل هذا اعتبروه داتا فهمتوا؟ اعتبروا هذا الخيار داتا، تسمي مجلد اسمه إيتا صغيرة small وcapital فهمتوا؟ بنفس الحروف، أنا غيّرت الحروف هذه سميتها إيتا بالsmall كلّن ما تعرّف عليها جهاز البلايستيشن 5 لكن أنت يا شباب سميها بنفس الطريقة، إيتا الإيتا small والهن capital وبعدين ادخل عليها وسمي المجلة الثاني اسمه games كلّه small وبعدين حُط ألعابك عليها في ألعاب جهاز البلايستيشن 5 فإحنا راح نجرّب، عندي أنا اللعبة زي ما أنتم شايفين الآن، خلينا نرجع، هذه هي اللعبة هذه لا تغيّر فيها أي شيء، لا تغيّر اسمها ولا شيء. تقريبًا لعبة سونيك حجمها 7 جيجا، نضغط عليها مثلث، بعدين copy أو قص أو نسخ براحتك، أنا باخذها مثلًا copy، بعدين نروح على EX1 اللي هو data ETN games بعدين أضغط مثلث وpaste زي ما أنتم شايفين السرعة صراحة يعني ما هي بطالة، يعني ممكن توصل 60 ميجا زي ما أنتم شايفين الآن، حلوة، تقريبًا ممتازة، التحديث الجديد للPS5 Explorer خلّى في سرعة يحسب لك السرعة، وخلّى في تطوّر في الموضوع، يعني ممكن ينقل لك مثلًا هذه اللعبة تقريبًا 6 جيجا بينقل لي إياها تقريبًا في 4 دقايق، 6 جيجا، فممكن إنك إيش تنقل عليها مثلًا لعبة 50 جيجا، 60 جيجا ممكن ياخذ معك نُص ساعة، 40 دقيقة، ممكن يعني شيء ما هو بطال خالص يعني، فالطريقة هذه إنك تنقل عليها ألعاب جهاز البلايستيشن 5 ناجحة وبسيطة وما تاخذ وقت كثير يعني، فالموضوع يعني ضابط، لكن الطريقة الثانية إنك ألعابك لو كانت ملفات تقدر تنقل عليها من خلال الitems flow أو الطريقة هذه كله ناجح يعني، لكن ما جربت مين الأسرع بالضبط، هل الitems flow أسرع من الBS5 Explorer؟ لا يحتاج لإني إيش أسوي مقطع مقارنة سرعة، بنفس اللعبة بنفس كل شيء أنقلها من نفس الباكج هذا BS5 Explorer أو تطبيق الitems flow وأشوف مين الأسرع عشان أعطيكم الإيش الخيار الأكيد. لكن الآن راح ننتظر الآن عشان إيش تخلّص ونشوف إيش راح يصير معنا بعد ما بعد لسه أنا ما فعلت الshadow mountain أو شيء، لكن لو كنت فعلت الshadow mountain الآن راح كان يتعرّف عليها عادي لأنها موجودة في الهارد ديسك الخارجي، أنا مثبتها الآن، لكن بعد ما تخلّص باشد الهارد ديسك الخارجي واشوف هل راح يتعرّف عليها بما إني نقلتها على الSSD الMD2 والّا لأ، راح نشوف الآن. طيب يا شباب خلاص خلّص 99 100 والله الصراحة صراحة ما هي بطالة خالص يعني 60 ميجا في النقل حلوة يعني تعتبر ممتازة يعني على حسب حجم الألعاب، فالآن صار عندي لعبتين، واحدة تقريبًا Little Nightmares 3 والثانية Sonic، الآن أنا باشد الهارد ديسك الخارجي عشان ما يتعرف عليها مرتين كهارد ديسك داخل وكهارد ديسك خارجي، ممكن يسبب لي مشكلة أو ما أدري ما جربته من قبل، فأنا باضطر إني أشد الهارد ديسك الخارجي لأن هذول اللعبتين كلهم في الهارد ديسك الداخلي زي ما شايفين، كلهم موجودات في الهارد ديسك الداخلي الMD2 مو تخزين الجهاز لأ تخزين الثاني اللي هو ال2 تيرا. عشان كده أنا كان عندي 2 تيرا ماني قادر أستفيد منها أي شيء، لإني ما كنت عارف إني لازم أسمي data إيتا هن games بsmall والcapital ما كنت عارف، فما كان عندي خيار إلا أنقلها على الهارد ديسك الداخلي العادي اللي هو ال500 جيجا، ما كان يكفيني إلا لعبتين وخلاص وتفضى المساحات، عشان كده كان عندك هارد ديسك داخلي موسّع SSD M.2 يعني
فأفضل لك صراحة بالفرتقة إنك ايش تنقل عليها ألعابك الآن ونشوف، لكن يقولون بعض الألعاب ما تشتغل ما أدري إيش شاشة سوداء ما أدري إيش، خلينا نجرب ونشوف، لكن عمومًا باشد الرزق الخارجي نرجع مرة ثانية. طيب طلعنا الهارد ديسك زي ما أنتم شايفين الآن، ونرجع خلاص نطلع من الباكج الPS5 Explorer خلاص، ونشغّل الshadow mountain ونشوف هل راح تظهر معنا اللعبة والّا كيف بالضبط. هذه ظهرت معي لإني زي ما أنتم شايفين هذه على الهارد ديسك الداخلي الSSD الMD2 نقلته زي ما أنتم شايفين الآن. فخلونا نشوف نروح على الإعدادات E to Hen نروح على الbuy loot فعل الshadow mountain عشان يتعرف عليها. زي ما أنتم شايفين قال لي هنا اللعبة هذه sonic مثبت هنا واحدة، إيه، 2 تعرف على الأولى وقال لي هنا تم التعرف على لعبتين ترى على الهارد ديسك الداخلي. هنشغل الباك بورت عشان نشوف. هنا قال لي مثبت زي ما شايفين سونيك اوريجينس، والثانيه اللي هي ليتل نايت ميرس لاني اوكي تعرف على الاثنين هذولي لانهم زي ما شايفين في الهارد ديسك الداخلي زي ما شايفين. فهمتوا علي؟ هذول الهارد ديسك الداخلي زي ما شايفين الان. لو ما تعرف عليها مره او لسه انت ضايف اللعبه جديده وما تعرف عليها كالمره الاولى بس عيد تشغيل الجهاز وفعل شاد ماونت مره ثانيه وراح يتعرف عليها يعني. فهمت مره كذا فهمت علي؟ فممكن انك تعيد تشغيل الجهاز بس مره واحده. خلونا نجرب اللعبه بعد ما ركبت لها في الاس اس دي الام 2 وركبت لها الباك بورت، او هي اسم فيها باك بورت بانها صيغه اي اكس فات او شغلت لها الباك بورت يعني. فخلونا نجرب. انا قال لي خلاص ما شاء الله سريعة، سريعة في التحميل لإنه SSD فهمتوا؟ SSD الهارد ديسك الداخلي الموسّع SSD M.2 فأسرع من الطبيعي. يعني أنا لمّا كنت شغّلته في الهارد ديسك الخارجي بطيئة شوي، يقعد كذا في التحميل 3 ثواني 4 لكن على طول شغّل على طول. دخلت على اللعبة شغّلها في نفس اللحظة على طول. فيعني الSSD طبعًا يتفوّق 1000 مرّة على الهارد ديسك الخارجي، لإن الهارد ديسك الخارجي عندي HDD فهمتوا؟ فحتى الهارد ديسك الداخلي الجهاز ال5 العادي يعني العادي ترى SSD عادي يعني ما هو M.2 فالM.2 يتفوّق على حتى في السرعة على كل شيء يعني. فممتاز، ممتاز جدًا. نصيحة برضه اللي يريد يعني يركّب SSD M.2 في جهاز البلايستيشن 5 ممتازة جدًا صراحة الخطوة هذه ممتازة جدًا. لكن صراحة ما أدري يقولون برضه بعض الأشياء يقولون إن بعض الألعاب تجيب شاشة سودا أو إنها ما تشتغل يعني أو يعني بعض المرات. فأنا للآن ما صار معي ولا مرة هذا الشيء، أو ما جربت أنقل. أنا حابب يعني ألعب ألعابي على الهارد ديسك الخارجي أفضل صراحة ما أدري ليش لكن أحب زي كذا. لإن برضه سمعت إن برضه يقولون إنه ممكن تصير شاشة سودا، فأنا ما ودي صراحة يعني أنقلها وأضيّع وقت في النهاية تصير لي شاشة سودا. لكن أنا عارف إن كل الألعاب إن شاء الله بإذن الله تشتغل على الهارد ديسك الخارجي، هذا شيء أنا متأكد منه. فما قد شُفت لعبة تشتغل على الديسك الداخلي وما تشتغل على الديسك الخارجي، ما شُفت أبدًا. لكن العكس ممكن. ممكن تشتغل على الديسك الخارجي أكيد، وممكن ما تشتغل على الديسك الداخلي، لكن العكس لأ. فهمت علي؟ فعشان كذا أنا يعني أريّح نفسي من كل الوجع الراس هذا، وأشغّل ألعابي كلها عن طريق الديسك الخارجي وأريّح نفسي. لكن بما إن في لعبة كذا أحب إنها تكون مثلًا كبيرة تحتاج SSD تنتقل بسرعة أو فيها تحميل يطوّل، فأضطر إني إني أنقلها على الديسك الداخلي الSD الM.2 عشان أوفّر أشياء زي كذا. وهذا كان الشرح يا شباب، والطريقة ممتازة يعني نوعًا ما وواضحة يعني ممتاز. جربوه وعلموني. وبس شباب كذا يكون وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى يكون المقطع عجبكم واستمتعتوا فيه واستفدتوا منه. اذا صار عليك اي شيء بخصوص هذا الفيديو او فيديو سابق تقدر تتواصل معي على مواقع التواصل الاجتماعي الموجوده في لمحه او في خانه الوصف. بشيء اخير لازم تفهمه ان هذا المقطع انتهى. يعطيكم العافيه على المشاهده لحد الان، ولا تنسوا تضغطون من اللايك والاشتراك والكومنت والشير والاشياء الحلوه هذا يا شباب. واذا فاتك اي شيء بخصوص الفيديوهات عموما تقدر تشوف هذول الفيديوهين الموجودين هنا تشوف الاول استمتع فيهم. واذا حاب ترجع لنا مره ثانيه حياك الله في اي وقت. ونراكم في لقاء اخر يا شباب فيديو جديد. مع السلامه.